وكون على يقين، البرا والملحه والفاخر ما يتعطوش من بعد العصر. وركزوا على هذه القضية. اي كاين شي حوايج ما كيتعطوش بتاتا من يفوت العصر، من الدرب من بعد العصر يقول لك بيت الفاخر ما كاينش، ما عندناش، راه غتصفيها ليك. سبابك هادي وبسباب هادي تمنعتي من الزواج بتاتا. قال لك الا داروا لك السحور في هاد الفاخرة ما كتزوجي حتى الاخرة. وردوا البال، سحور من التليفون ندير لك في التليفون، كيكذبوا عليكم الخوت. يهضر معاك شي فقيه يقول لك هادي كلكم كتعرفوها وكلكم كتشوفوها وكلكم كتشريوها وكلكم كتجيبوها للدار. الله يرحم لكم الوالدين. بزاف تاع الناس كيتصلوا بيا وكنشرح لكم من الاول. هذا الفاخر كلشي كيعرف الفاخر. هذه كتسمى الا كان الفاخر مجموع كيتسمى فاخر، والا كانت وحده كتسمى فاخره. هذه كتمنع البنت من الزواج ابدا بتاتا، ما عمرك باقا تزوجي. الا داروا لك السحور في هاد الفاخرة ما كتزوجي حتى الاخرة. وردوا البال، انا غنوريكم كيفاش كيديروا لكم. وشحال من وحده مسكينه تخدمات وواصله دابا 40 عام و50 عام و60 عام بدون زواج، ما سولش فيها حد، ما تكلم فيها حد، ما داها فيها حد. بسبب اش؟ بسبب فاخره عطاتها من الدار. هاد المسالة هادي اللي بزاف ديال الناس غيسولوا عليها وغيبغوني نشرح لهم، دخلوا لل page فيسبوك مول البراكه سلام باللغة العربية، غنخلي لكم السمية ديالها باش تدخلوا ليها ونشرح لكم المسائل. قال لك الا سحروا لك في الفاخرة ما تزوجي حتى الاخرة، وإلا سحروا لك انت في الفاخرة ما تزوج حتى الاخرة. شحال من واحد السبب ديالو 60 و70 دروك بدون زواج، عنده الفلوس، عنده الديور، عنده كل شيء، كيقول يتزوج لا ما حملتش. ها سبابك. شحال من وحده مسكينه دابا عندها 40 عام و50 عام و60 عام وحتى ل 70 عام بدون زواج، مالكي ما جابش الله، لا ما جابش الله. سبابك هادي وبسباب هادي تمنعتي من الزواج بتاتا. قال لك الا داروا لك السحور في الفاخرة ما تزوجي حتى الاخرة. انا غنجيب لكم بزاف ديال المواضيع على هذا الشيء. انا راه ما بغيت منكم والو، ما تقول لي عالجني ولا عطيني شي دواء ولا عطيني شي حاجة، لا. تقول لك لا راه صوب لي، حمى كتعيط لك تقول لك صوب لي. الا قلت لك غنصوب لك غنكذب عليك. انا فيا ما نقول لك غنصوب لك ونصوب لك وندير لك ديالك، لا ما بيتوش. اللي قال لك غندير لك شي حاجة في هذه المسائل، نحيد لك السحور، نحيد لك الثقاف، غنهضر معاك في التليفون، نحيد لك السحور من التليفون، ندير لك في التليفون، كيكذبوا عليكم الخوت. يهضر معاك شي فقيه يقول لك غندير لك الرقية من التليفون، كذب عليك. يقول لك غنحيد لك السحور من التليفون، كذب عليك. يقول لك غندير لك تنزيل السحور من التليفون، كذب عليك. كيدوا لكم ديالكم. انا عارف هادشي كيفاش كيديروا ليه وما بيتوش وما نديروش مع شي واحد. وشحال ما كيعيط لي يقول لك دير لي حيد لي السحور، ما نكذب عليك وما نديش لك ديالك وما بيتوش. ديروا partage وديروا j'aime ومرحبا بكم. هاد الفاخر هذا الا جا عندكم شي واحد مع المغرب، يفوت المغرب مورا العصر، من تأذن صلاة العصر تقول الله اكبر، يجي عندك شي جارتك ولا شي صاحبتك ولا شي حاجة تقول لك اعطيني شوية الفاخر من عندكم، قول لها ما كاينش، لا بيت الفاخر راه في الحانوت. صاحبتك، جارتك، صديقتك، الشغل هذا كما بيكون نوحه، تجي من بعد العصر تقول لك اعطيني الفاخر، ما عندناش، سيري راه في الحانوت، سيري شري، حنا ما عندناش الفاخر في الدار. وبخصوصا الوقت اللي من بعد العصر، وقراو على هذا الوقت ما بعد العصر اش كيكون، اش كينزل، اش كيتبدل في الوقت. خصكم تعرفوا هذه المسائل وديروا بحقها باش توليو تعرفوا المسائل اش كيدار بكم. راه كنقول لكم الحي كيسحروا ليه والميت كيسحروا به. ردوا البال ثم ردوا البال، ما كاين صاحبي ولا صاحبتي ولا كذا، صديقتك ولا جارتك ولا صاحبتك ولا تجي شي وحده تدق على الله ولا من الجيران ولا من الدرب من بعد العصر يقول لك بيت الفاخر ما كاينش، ما عندناش، راه غتصفيها ليك، غدير لك السحور مع الفاخرة ما تزوجي حتى الاخرة بتاتا. يا مرا يا راجل يا اي نوع، اي واحد دق عليه في الدار، داك اللي كيهز داك الفاخر بيدو ويخرج شي واحد يعطي ليه من بعد العصر، مشيتي فيها، غنلقى فيك وجه الله. وانا هذيك نصيحة، ولا نقول لك غندير لك شي حاجة نحيد لك هادشي راه ما نكذب عليك، باش ما نكذب عليكم ونافقك تقول لي دريه ولا دريه، لا الله يرحم الوالدين. انا كنعطيك نصيحة، دير هاد المسائل ودير بهم ورد بالك ثم رد بالك فقط. باش يقول لك شي واحد غندير لك تنزيل السحر نحيد لك السحور في التليفون بيكذب عليك، غندير لك تنزيل بيكذب عليك، غندير لك الرقية بيكذب عليك. باش ملي يكذب عليك شي واحد والله ينافقك ولا يدير لك ديالك، لا انا غنعطيك نوريك اش دير ورد البال. اي مرا جارتك ولا صديقتك ولا صاحبتك واللي كما بيكون النوع ديالها، تجي عندك من بعد العصر تقول لك عطيني الفاخر ما عندناش، سيري راه في الحانوت شري وتهناي في راسك. هذه مسألة، أول مسألة نديرها. كاين شي حوايج ما كيتعطوش بتاتا من يفوت العصر. ثلاثة الحوايج ما كيتعطوش، الملح والبرا والفاخر، من بعد العصر ما كاينينش. ثلاثة المسائل هادو ما كيتعطوش من بعد العصر، البرا والملحة والفاخر. اللي بغا مرة في الحانوت الملح داير درهم كيجي يقول لك عطينا مليحة، والله ما بيهم الملحة، باغي يقول بوك راه في الحانوت سير شري بدرهم، ولا جبد لي درهم قول سير شري الملح. اللي بغا برا راه ب4 دريال في الحانوت سير شريها، ما تجيش عندي انايا. هادو اللي قال لك عطيني هاد الثلاثة من بعد العصر بيخدمك بتاتا، وكون على يقين البرا والملحه والفاخر ما يتعطوش من بعد العصر. وركزوا على هاد القضية، اي واحد جا عندكم بعد العصر قال لكم عطوني وحده من هاد الثلاثة ما عندناش، ابي يخدمكم. وانا كنقول لكم اساس باش ما يقولبكمش وما ينصبوش عليكم. اللهم اني قد بلغت، ونتمنى انكم تفهموا الموضوع ديالنا وتفهمونا. الرجال اللي عندهم الضعف الجنسي بغيت تضرب الاول والثاني والثالث عندي العلاج. الراجل اللي باغي يطول العضو الذكري من 5 سنتيم ل 6 ويغلو من سنتيم 3 عندي العلاج. الرقم ديالي 07 66 15 35 83، هذا هو الرقم ديالي. يجي عندك شي واحد ويجيب لك هاد المسائل ما تشدهمش من عنده، راه ماشي ديولي. كتصيفط لي الثمن في وفاكاش، كنصيفط لك الامانة في البوسطه ونشرح لك العلاجات اللي عندي. عندي علاج على الضعف الجنسي، وعلاج سرعة القذف، علاج البرد القديم، وعلاج تكبير العضو الذكري. اربعة ديال المسائل. اللي بغى شي حاجة يتصل، مرحبا والف مرحبا، وحنا راه الاشارة. ونزيدكم اللي كنقول لكم ونوصيكم، اي حاجة غادي يشدوكم منها ويسحروا لكم منها ويقولبكم منها غنشرحها لكم وغنقولها لكم، واللي بتكون تكون. انا راه كندير توصية للناس باش توصلهم الفكرة ويعرفوا اش كاين. باش انا نقول لي شي واحد صاوب ليا ولا دير ليا، راه ما ندير لك شي حاجة. الا قلت لك غندير ليك غنكذب عليك. من هنا باش تكون فاهم، انا كنوريك كيفاش دير راسك وحضي راسك ورد البال لراسك باش تفهم وتكون على يقين وتكون عارف وواعي وعارف اش كدير. تحياتي لكم والسلام عليكم.